اللي فهم البلان معايا غتعطيني هي 5760. حتى لهنا حتى لهاد البلان مزيان. الدوله شنو عطاني واحد البلان، هو انني بلاتي انني من تنكون في هاد الطونش، واذا جاتني كثر كنت في هاد الطونش وجاتني كثر من مونطون طالع، تعطيني واحد تسمى داك مشات لي السميه ديالو، تسمى لو مونطون ا ديدوير لا ديدكسيون. تعطيني واحد جو بونس سي 2500 درهم لا ديدكسيون تي مونطون لا مونطون ا ديدوير. تنقصها لي الدوله الا جاي المونطون طالع، مونطون ا ابوستروف ديدوير هنا تنقص ليا واحد 2000. هنا بلاتي هنا كاين 1500 الا جا المونطون طالع تنقص ليا هنا، تنقص ليا 2500 هنا تنقص ليا 3500. هذه دايره الدوله الله يخلف عليها. المهم هذا جاتني 5760 طونش. انا في هاد دوزيام طونش غتنقص ليا 2500 درهم، ناقص 2500 درهم. اشنو غتخلص في الضريبه؟ بلان بين البلان ولا ما بينش البلان؟ شفنا السكن رئيسي، شفنا سكن ثانوي. اللي عنده دابا شي كيسيون يقولها ليا مرحبا في هاد السياق باش نجاوبكم، باش حتى واحد ما يضيع. مرحبا بأسئلتكم يا إخواني. اللي ما فهمش نعاود، سمعتوني؟ اللي ما فهمش نعاود، أنا هنا على قبلكم باش حتى واحد يبقى دابا يتخابط يقول اشنو هي الضريبه هكذا، هذه سكن رئيسي سكن ثانوي. ويلي على عاود تا واش من نيتك كيتسمى وي خويا علي، كيتسمى لاباطم ولا باطمون 75%. الا كانت عندك سكن رئيسي عاود المونطون غادي يدوي. لا سي اوتوماتيك تخابقتو. ها انت شوف، والله تا انا شوف، انا هنا على قبلكم اصاحبي. شوف اللي تسول على لي بيو تابع لي طاكس بروفيسيونال. طاكس بروفيسيونال تنشمها وندوي على بوحده، طاكس بروفيسيونال بوحده بلان. انا غنعاود والله تا غنعاود لكم. شوف غنعاود لكم، انا بغيتكم شوف. طبعا انا السون ديالي نبغيو نضحكوا شويه ونستافدوا وديو معكم شي استفاده. البيوات تابعين طاكس بروفيسيونال، طاكس بروفيسيونال تندوي عليها من بعد. بلاتي واحد الكيسيون زوينه، كيفاش يتاكدوا بانه سكن رئيسي؟ باش تعرف انه سكن رئيسي تيقلبوا لك لاكارت ناسيونال من تسكن في السكنه ديالك، دير لاكارت ناسيونال على ديك البلاصه باش يعرفوها سكن رئيسي. صافي بلان هذا، دير لاكارت تمايا باش يعرفوا هذاك هو السكن الرئيسي. دير جيم لي كيسيون اللي خارجين على الموضوع ما غنجاوبش عليهم باش نبقاو شادين السون في هذا لو سوجي، باش بغيت انا بنادم يستافد هذا لو سوجي يتسد. ما يجيش شي واحد يقول لك جاتني الضريبه وكذا وكيفاش لافير وكيفاش شحال غتجيني هنا. واخ نقصيو قاو لا فيسكاليتي وهنيونا. دابا خويا سميتو خير قاو لا فيسكاليتي ما يفهمش هادشي كيما غنبارطاجي معاه انا. بلان انا شوف، انا غنعاود لكم دابا البلان عاوتاني من الاول وتبعوا معايا. صافي ركزوا معايا، انا غنحيد دابا لي كومونتير، غنعاود البلان من الاول. يلا تبع معايا مزيان. دابا انا غنعاود لكم الفيلم دابا عاوتاني من الاول. عندنا هاد الضريبه ديال السكن لاش تطبق للديور اللي تابعين للمجال الحضري. المجال باش نعرفوا المجال الحضري
والبلاصه اللي تابعه للبوليس. بلان حتى هنا مزيان. ماشي شي واحد يجي يقول لي عندي الدار في سيدي رحال ولا عندي في السوالم ولا هادي وجاتني الضريبه على السكن، ضريبه على السكن لا. حتى هنا مزيان. لا ندوزو سميتو دابا شكون هما الناس اللي معفيين. المهم اي حاجه ديال ملك الدوله والعباد دونك هذيك معفيه بلا ما نبقاو ندويو عليها. وعندك سيدي عندك الناس ديال طنجة عندهم 50%، والناس اللي ساكنين في الديور عندهم تخفيض ديال 75%، يعني اللي عنده كمنزل رئيسي عنده تخفيض ديال 75%. والناس اللي يلاه شراو الديور باقي ما عندهمش 5 سنين. بلان هنا مزيان، يعني الدار باقي عندك جيران عند 5 سنين ما غتجيكش ضريبه على السكن. دابا كاين شي واحد لا كيسيون كان قال لي السيد كيفاش نعرف انا ساكن رئيسي باش يعرفوا ساكن رئيسي ساكن ثانوي. سي سامبل خويا، ملي تاخذ ساكن رئيسي خاص تكون فيه لا كونسوماسيون وتكون فيه لا كارت ناسيونال على حساب ديك البلاصه. يعني انت ساكن في هذيك الدار لا كارت ناسيونال ديالك تكون على حساب ديك البلاصه، دونك تعرفوا ان ديك البلاصه انه هو الساكن الرئيسي ديالك. حتى لهنا مزيان. كيفاش دابا هاد الضريبه كيفاش تتحسب؟ اش نديرو؟ تنشدو وديك الدار بشحال تتكا العام كامل باش تعرف ان ديك الدار بشحال تتكا. تمشي عند شي اجونس ايموبيليير حداك تمايا وكيل عقاري، تمشي تسولو السلام عليكم السلام هاد عندي الدار كذا وكذا وكذا، عفاك شحال تتكا الشهر؟ تيقول لك سيدي هنايا 2000 درهم 3000 درهم 4000 درهم على حسب تتسمى الزونين. هذيك لا زون بشحال مسجله في دار الضريبه تمايا. حتى هنا مزيان. دابا نعرفوا ملي صافي ملي عرفنا الدار انها بشحال تتكا الشهر تنشوفوا تنحسبوا الضريبه ديالنا. المهم استيماتيف غتمشي لدار الضريبه غتلقى داكشي اون ديتاي، مي دابا تنعطيك داكشي استيماتيف. اش دير؟ تشد الشهر. خدينا المثال ديال واحد الدار تتكا ب 2400 درهم. باش ندير هاد القلب ماشي جيني ساهل. بلان هانت غنشد الكاميرا مسخه نمسح الكاميرا صافي. دابا مزيانه. ديك 2400 درهم ضربناها في 12 مزيان. ضربناها في 12 عطاتني هاد لو مونطون. حنا سيدي غنبداو نقولوا انها هاد الدار انت خيدها كسكن رئيسي، انك انت ساكن في هاد الدار. ساكن في هاد الدار غيجيك واحد التخفيض ديال 75%. يعني ما تجيكش الضريبه على 28000 درهم و800 لا، ولا تتسمى لو نيت امبوزابل. ما تجيكش على 28800 درهم، غادي منها تخفيض ديال 75%. يعني هذه باش نحيدوا منها 75% دونك غنضربوها في 25%. بلان المونطون اللي غتجيني عليه الضريبه هو 7200 درهم. مزيان. هذا البلان مزيان. عندي واحد طابلو ديال لي ترونش، كل ترونش شحال ديال الضريبه شحال البورسونتاج تجيها كل ترونش وشحال تجيها. اللي بغى يعرف هادشي اون ديتاي سير لي اخويا. ها انت شوف فين هو، فين مشات لي داك مشات لي غتمشي تدخل اخويا القانون ديال لا فيسكاليتي لوكاتيف، غتلقى الديتاي ديال الديتاي. غتمشي لارتيكل هنا ارتيكل جو بونس ارتيكل 14 ارتيكل 22 كاينه فيها ليكزونيراسيون 14 جو بونس 14 ونرجعوا لها دابا ماشي مشكل. المهم تنشوف هذيك 7200 هذوك لو نيت امبوزابل فين جاليه بين 5100 و 5000 درهم ل 20000 درهم. يعني كتطبق عليا 10% باش نوضح الطابلو شنو فيه لي كلاس. في الكلاس الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. بلان الاولى هي هذه اللي تيجي بين 0 و 5000 درهم تيكون معفي. بين 5000 درهم ودرهم و 20000 درهم تتجيه 10% مع اون ريديكسيون تنقص ليه الدوله واحد 1500 درهم.
اللي تجيه 20,000 درهم ودرهم بين 40,000 درهم تجيه 20% مع واحد لا ريديكسيون تنقص ليه الدوله 2500 درهم. واللي تيجيه بين 40,000 درهم ودرهم الفوق تجيه 30% وتنقص ليه الدوله واحد 3500 درهم. حتى هنا هذا البلان باين. السيد اللي حسبنا ان ديك الدار انها كسكن رئيسي وجانا لو مونطون امبوزابل هو 7200 درهم. بلان 7200 درهم فين جات في هاد الترونش الثانيه بين 5100 و 20,000 درهم. يعني هاد السيد غيخلص 10%. بلان حتى هنا مزيان. نتمنى تكون باينه 10%. يعني هذه غنضربها في 10%. جاتني هي 700 و 200 درهم. بلان دونك غنخلص 700 و 200 درهم. حتى هنا مزيان. هي كنت ما قلتهاش. اي واحد دابا تيجيه تدي دابا هاد اللعيبات كاملين تيجيه شي مونطون قل من 100 درهم ما تتخلصش عليه الضريبه. مزيان. حتى هاد البلان مزيان. يعني تجيك قل من 100 درهم ما تتخلصش الضريبه. دير في بالك صافي وزات اكزونير. دابا غناخذوا البلان ديال انه كسكن تناول. سمعتي البلان كسكن تناول. البلان كسكن تناول نفس القضيه 2400 درهم ديال هذيك البارتما مضروبه في 12 28800 درهم. حتى هذا البلان مزيان 28. ما هنا ما غيكونش عندنا تخفيض لانه سكن ثانوي. يعني غنحسبوه على 28800 درهم. مزيان. 28800 درهم فاش من طونج جاتنا في هاد الطونج الثالثه بين 20,000 درهم ودرهم و 40,000 درهم. جاتنا في الطونج الثالثه. يعني غنخلصوا 20% والدوله غتنقص لنا 2500 درهم. بون دونك هادي باش غنجبد 20% من هنا شنو غادي ندير. دونك نقسم على 5. هذا هو الحساب الساهل اللي جاني هنا. هي 5760. الدوله شحال تنقص لنا 2500 درهم ناقص 2500 درهم ديال لو مونطون ا ديدوير. يعني الضريبه على السكن غتجيني فيها 3260 لان اعتبرناها كسكن ثانوي. بلان دابا باين. يلا دابا اكتبي لي كومونتير نشوفوا لي كيسيون ديالكم ونشد معاكم واحد شويه السون و بن ب واحد الولد قال الضريبه ديال الدار ما مسكوناش. الدار ما مسكوناش على حسب. لا عندك لاكاس عليها تعتبر كسكن ثانوي رئيسي. الا ما مسكوناش وتابع. شوف هادشي اللي ما تندوي على ان السكن اللي تابع للمجال الحضاري. فهمتيني؟ شكون الفرق بين السكن الرئيسي والثانوي؟ الرئيسي هو اللي انت ساكن فيه. الثانوي هو اللي انت اللي ما ساكنش فيه. والرئيسي هو اللي ان عندك لاكارت على حساب ديك البلاصه. كاين بلاتي واحد الكتاب ديال نشوف البلان ديالو ديال الفيسكاليتي بلاتي. معروف هذا الكتاب معروف ستوري ولا شي حاجه. غتدخل لي هنا غدير في جوجل لوا نيميرو 4706 فيسكاليتي لوكال فرونسي ولا عربيه. غتلقى الديتاي ديال الديتاي شكون اللي اكزونيري. حق لارتيكل 22 اللي قلت لكم. لارتيكل 22 هما لي كلاس. بلاتي نشوف لك لي كلاس بلاتي طن. هما شوف طو دامبوزيسيون. هادشي اللي قلت لك. طو اي دغوا مينيموم. طو دامبوزيسيون الكلاس الثالثه هي 10%. كلاس الثانيه هي 2%. كلاس الاولى هي 30% اللي قلت لكم. ها انت شوف اقل حاجه غتقدر
تخلص في لاكلاس ندوي على الكومين اوربان روغال، ما بغيتش ندوي عليه. الكلاس الثالثه غتخلص 300 درهم، الثانيه غتخلص 600 درهم، الكلاس الاولى 1200 درهم اقل حاجه. لاسين طن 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 بغيت نوريك الارتيكل 22. هنا غتلقى الديتاي ديال الديتاي، فهمتي؟ ما تسنى حتى واحد، فهمتيني؟ شوف ها لارتيكل 22 فيها كاع الناس اللي معفيين. بغيتي تسول على شي واحد اللي معفي، هنا في ارتيكل 22 انا غنقرا لكم هنايا ورجعوا ليه. exonération et réduction permanente. À exonération permanente, les mamans bénéficieront de l'exonération totale permanente. Les demeures royales, les immeubles appartenant à l'État, aux collectivités locales et aux hôpitaux publics. Les biens les immeubles mis gratuitement à la disposition des institutions. انا غتلقى الديتاي ديال الديتاي. انا غنشوف اللي قلت لكم ديال طنجه، ها هي كاينه هنا، ها هي شوف قلت لك طنجه تيدير لهم 50%، بصحتكم الناس ديال طنجه. Réduction permanente et réduit de moitié le montant de taxe d'habitation applicable aux immeubles situés dans l'ex-province de Tanger. شي البلان ديكزونيراسيون temporaire ديال اللي عنده الدار شراها ما فيتاش 5 سنين، عنده يا من 5 سنين هو exonéré, c'est temporaire. Bénéficiant de l'exonération temporaire les constructions nouvelles réalisées par les personnes au titre de leur habitation principale pendant une période de 5 ans suivant celle de leur achèvement. بلان يعني ملي تتسالي ديك الدار تتبنى كلشي 5 سنين تتبدا اللعيبه بلان. وواحد القضيه كان ساكن بسميت شي واحد اكس وتحولت الملكيه بسميت واحد ايكغاك، الضريبه تتولي تجي لهذاك خونا الاخر. بلان فهنا مزيان، فهمتوا البلان. موعد ما فهمتش اخويا. اكزونيراسيون واش افيك droit d'abattement او با في لي زوبيراسيون لي شرحتي بريابلابلومون. ما فهمتش لا كيسيون ديالك. لاباطمون كاين 75% بالنسبه للناس اللي خايدين هكا سكن ثانوي، سكن رئيسي باردون. والله ما فهمت لا كيسيون ديالك. لا واحد يقول لي علاش طنجة ندير لها 50% وعلاش سميتو. انا مالي اخويا، الدولة اخويا، انا دولة اخويا، فهمتيني؟ الدولة ديالنا القانون ديالنا بحال صافي الخوت، صافي 5 واش دابا شي واحد يقول لي الضريبة جاتني الضريبة وكذا والله المهم. دابا صافي دابا حيدنا دابا هاد الفيلم، حيدت عليا هاد البلان. نشوفوا دابا الدراري العشران، في شي واحد في الدراري اش نبقاش نقول هضره خايبه الدراري. واحد قال لي الكتاب اللي قلتي لي بلاتي نشوف واحد الكتاب سميتو نقول فيسكاليتي بلاتي لوكاسيف ما كتعطيوناش راس الخيط صاحبي. واش نقول لك اخويا ما
والله ما عرفتش اش نقول لك اخويا. اش بغيت اخويا ما عرفتش اش نقول لك اخويا. طيب نمشي لي زامبو ماروك. ديال السميه ديالو باش نبقاو معايا. الله يحفظك نجبد لك الكتاب باش نمشي ناضي معاكم فهمتي. الحمد لله. الله يحفظك اخويا. نجبد لخويا الكتاب. غنشدو دابا taxe professionnelle, taxe d'habitation, taxe de services communaux et toute la fiscalité locale. بلاتي دابا نجبدو لخويا الكتاب. انا كاع نبارطاجي معكم ستوري. ها انت شوف انا نبداو دابا وسكرينر واللحيه ودير لينا شي كورس بلاتي من بعد نصب عليك ماشي دابا. هاو سكريني مع راساتك اللي بغا الكتاب هذا غيتعمق في هذا الشيء مزيان. taxe professionnelle, taxe d'habitation, taxe de services communaux et toute la fiscalité locale. C'est screen. Ça fait screener tout.